بعد. انتم تعرفون ابني وتعرفون اخلاقه وتعرفون قيصرية واهلها وابوها. نعم والله. انا اذا كنت فقيرة فغنيه بيكم. والهزم علي الاكبر شد عليهم يسطر بزود العزم. اختكم وعرضكم انظلمت. تعال اصحاب ابو رعد. ابو رعد، احنا اخوك شمك كل هاي ولاية ويرشك بماي ويشربون كان من يكون، بس الدولة والقانون اذا قالت رعد قاتل يتبرى منه. واذا ابن هنوده شاهد. احنا شوف الجهال ما نتبرى. اذا ابن هنوده.